هلا عبود. لا سجل حبيبي. حبيبي، شلون صحة؟ ان شاء الله، الله يخليك. ماكو، تعال تعال شوي تمشى. لك والله ضوجة وقاعد بالبيت ومالي واهس اطلع. والله انا همين ضايج. ابغاك نطلع؟ وين؟ نروح نفتر الكوفي، المطعم، نقعد نفتر باي مكان. يلا خابر قصي شوفه. قصي؟ ايه؟ انت جيت على هذا؟ عمي روح، وقال بس تروحون خابروني. اما انا حخابر على مسؤوليتك، مو خابره يا سيدي، لا تقول لي شكو خابره. بس والله ما راح يجي انا. يابا يجي، ايش عندنا؟ خابره وعلى مسؤوليتك، انا مالي شغله. هناك شخص تافه يتصل بك. هناك شخص تافه يتصل بك. الو، عذرا، رقم هاتف الشخص المطلوب حاليا نائم او خارج نطاق التغطية، يرجى المحاولة فيما بعد. الو، هلا حبيبي قصاوي. هلا حبيبي سجاد، هلا. ما ادري والله، مريض وهاي فديتي شيء. قاعدين اني وعبودي وقلنا خلينا نروح نفتر المكان ونروح هناك المطعم، تجي؟ شلونك؟ اخ مريض تعبان. ليش؟ يا معاود لا تسوي هاي مالاتك علينا، تعال. هذا قلت لك. والله تعبان حيل حيل مريض. يعني تعال هسه ما تقول لي شكو. يقول ما اجي، هو لين ما عنده فلوس مجسم. يابا قل له تعال على حسابنا، ما عليه. اقول لك. قل احنا عازميك. تعال تعال على حسابنا، احنا عازميك. شنو؟ الو الو قصي. هو مو قلت لك هذا ما يجي؟ يا عمي، شو تسوي؟ شو تسوي؟ ها شنو؟ شنو سديت القصي؟ طلع الموبايل وقع. يا انت مو مريض. بس اهدى اهدى، شاكو ايش بيك؟ ولقيت العزيمة هم من الطلع من المرض مالتي كله. يابا مو شاد محرك مال ما واوي. يخالف ما يخالف، العزيمة مالتكم اهم من الطلعة مالتي. شلون؟ محرك مال واوي. يلا يلا شنو، يلا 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 على مود ايش؟ على مود العزيمة. يلا امشي. ما نروح ما نروح اصلا بطلنا. يلا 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 ما نروح. ها شنو؟ امشي امشي عوفه، يلا يلا يلا.